السلام عليكم. معكم زهراء. ان شاء الله في الفيديو ده اقول لكم على تركة بسيطة في ان احنا ازاي نلضم الخيط اللي هو بيبقى عبارة عن فتلتين. انا جايبة ابرة خينة، ابرة كانوفا تقريبا يعني، او اللي هي ايا كان ابرة تنظيف تقريبا، وجايبة خيط الكتان او الخيش عشان بس ابين الموضوع، لكن عادي طبعا احنا بنستخدم الخيط العادي. ببساطة كل اللي احنا هنعمله ان احنا هنتني الخيط يعني من الاول. لكن احنا في الطريقة التقليدية مش بنعمل كده، لكن في دي انا اوريدي هحدد طول الخيط متني على طول، وهحط زي ما انا عاملة كده، هنحط طرفين الخيط في خرم الابرة مباشرة، وبعدين هقوم مدخلة الابرة في الحلقة اللي هتتكون في الاخر دي. الحركة دي ان انا احط الابرة في الحلقة دي هي اللي بتمنع ان تطلع في فتلة اطول من التانية فتعملي كلكعة او حاجة يعني. هي دي العقدة اللي انا اقصد عليها. بس كده، هو بعد كده هقوم تانية يعني عاملة عقدة عادية خالص في اخر الخيط، وبس كده هو الموضوع كده خلص. الطريقة دي بصراحة حلوة جدا، بتنفع في التطريز، بتنفع مثلا في تركيب الزرار بالذات، بتنفع في اي حاجة يعني، بتبقى لطيفة جدا. ده سريعا كده هوت في الإبرة العادية. اهو تنيت الخيط 2 مرتين، واقوم واخدة الطرفين الأخرانيين والضمهم هما الاتنين مع بعض في خرم الإبرة. معلش بقى سامحوني ايه يعني ده أول فيديو ليا وأنا لسه بتعلم كل حاجة يعتبر يعني. اهو اهو برضو هدخل الإبرة في الحلقة المتكونة في الآخر. هي بس كانت معقدة معايا دلوقتي، بس عادي خلاص. يلا ادخلها اهو. ايوه هتعملي يعني ربطة صغيرة، حلقة صغيرة قوي حوالين خرم الإبرة. برضو هعمل العقدة التقليدية وخلاص على كده. بس يا رب التركة دي تكون فاتتكم وريحتني جدا بس، وبشكركم وياريت تسامحوني على اي غلط، واشوفكم في الفيديو جاي. شكرا.